Bismillah. Bon, le corps humain, من واش متكون؟ من la tête و le cou, هكا يجي الراس والركبة. Et puis عندنا le tronc, الجذع هذا كامل اللي فيه les organes thoraciques. thoraciques اللي يجيو داخل الثوراكس ولا داخل القفص الصدري. les organes abdominaux اللي يجيو في داخل الكرش و les organes pelviens اللي يجيو لتحت. ومن بعد فيه لي ممبر زوج سوبيريور وزوج انفيريور. هذا منوش تكون لو كور هومان. داكور. درك حنا رايحين نقراو لي ممبر سوبيريور. نبداو بالاوستيولوجي ولا لي جو ولا العظام ولا تو سكو تو. لي زو اللي كاينين شكون هما لا كلافيكول هذه، لا سكابولا اللي تجي اللور في الظهر، لوميروس يلصق في لا سكابولا، تحتو يجيو هذا سي سكيلات تاع لو بغا. هذا لو بغا فيه لوميروس، لافون بغا فيه راديوس و لولنا، radius en extérieur, l'ulna en intérieur ou la médialement, ulna médial ou l'utérus astaghfirullah, radius latéral. هذا latéral ou médial suivant la position anatomique. La position anatomique كيما هكا بعد يكون الكف تاع اليد خارج للبرا. من بعد هنا عندنا لي زو دو كارب هذو، لي ميتاكارب هذو ولي فالونج الثلاثي هذاك اللي نقولوا به سبحان الله. حنا مادام رايحين نقراو لو ممبر سوبيريور، لو ممبر سوبيريور هذا راح يجي لاصق في لو ترون، لاصق في لو ترون بار لانترميديير دو واش. شكون اللي يلصقوا في لو ترون؟ سي ليبول. ليبول هي لا ريجيون هذه سكيلات تاعها واش فيها لا كلافيكول، فيها لا سكابولا من اللور، لا كلافيكول لاصقه في سكابولا. ومن بعد l'extrémité ou la النهاية، l'extrémité supérieure، النهاية للفوق تاع لوميروس، l'extrémité supérieure. باهي نقدروا نقولوا supérieur ولا proximal. supérieur يعني الفوق، proximal يعني قريبة. فوالا دونك اللي قريبة لا غاسين، اللي قريبة للأصل الجذع. داكوغ، يعني هذه اسمها proximal، هذه distal. نفس الشيء بالنسبة للنا، هذه proximal هذه distal. دونك tout ce qui est قريب la racine du membre نقولوا له proximal. les deux épaules مع بعضهم les deux os تاعهم يخدموا لنا la ceinture scapulaire. la ceinture scapulaire شكون هي؟ هي une ceinture qui assure la fixation تاع le membre supérieur في le tronc. باهي le membre supérieur في le tronc. وين بعد في le tronc؟ اسكو في الثوراكس ولا في l'abdomen ولا في البلفيس لتحت؟ بيان سور في الثوراكس يعني جهة القفص الصدري، الصدر اون جينيرال. باهي لا سانتور سكابولار جايه هكا سانتورا من واش متكونه؟ دو كلافيكول، الكلافيكول هذه والكلافيكول اللي حداها منا، ودو سكابولا من اللور.